لما نقول غساله بتتكلم بالموبايل يعني ال جي هوفر، يعني انت دلوقتي وانت قاعد على الموبايل على السرير تقدر تتحكم في برنامج الغسيل بتاع الغساله بتاعتك، وتقول لها تشتغلي على انهي برنامج غسيل، صوف ولا قطن ولا جينز ولا تنشيف بس ولا كده. فمعانا الغساله النهارده دي الهوفر 13 كيلو ونص، حجم كبير جدا وضخم جدا، وفي نفس الوقت معاها مجفف 8 كيلو، يعني تطلع الهدوم تلبسها على طول، مش محتاج ان انت تنشرها ولا حاجه. غير الخاصيه الذكيه بتاعه الواي فاي زي ما قلنا، او انت قاعد على الموبايل او انت قاعد على السرير على الموبايل ومعاك الموبايل في ايدك، وتقدر تتحكم في برنامج الغسيل اللي انت هتشغل بالغساله. وطبعا غير ان هنا الشاشه الذكيه بتاعتنا اللي بتكشف الاعطال لا قدر الله لو في الجهاز، وفي نفس الوقت بتحدد لك البرامج ووقت البرنامج قد ايه. ده شكل الجهاز بتاعنا، اللون الاسود الجميل قوي ده انفرتر، توفير في الكهرباء عالي جدا، معدل اعلى كفاءه واقل استهلاك، 3 بلس ايه. ده شكل الباب بتاعنا ما شاء الله، الباب بيبقى ليه غطا من بره اللي هو الباب المزدوج، وزاويه فتح الباب 180 درجه مش 90 ولا حاجه. وده الحله بتاعتنا، حله ضخمه جدا وكبيره جدا جدا من الستانلس ستيل المقاوم للصدأ، بتنزل طبعا بالكتالوج والضمان، بيبقى ضمان العربي ب5 سنين، ضمان محترم جدا وكويس جدا جدا جدا. ده شكل الجهاز زي ما قلنا، وفيه فيه طبعا خاصيه منع الكرمشه وخصائص ذكيه كتير عشان تقدري تتعاملي مع الجهاز بكل سهوله. وطبعا بيبقى فيها فلتر للوبره عشان تقدري كل فتره تنضفي الفلتر ده عشان ما يبقاش فيه وبره في الغسيل مع حضرتك. ده شكل الجهاز. طبعا هي بتنزل سعر الجهاز في السوق حاليا دلوقتي 14900 جنيه، اما عندنا اسالنا عليه تحت سواء في الكومنتات او على رقم الواتساب السعر عندنا كام والخصم اللي على الجهاز ده كام بالظبط. الجهاز فرز اول، ضمان 5 سنين من الشركه زي ما انتم شايفين كده. طبعا بينزل معانا حاجات تانية كتير في الغسالات الاوتوماتيك زي الاريستون، زي الزانوسي، زي الوايت بوينت، زي الاندست، زي الوايت ويل، الورا البول، ال جي، كل حاجات، والبيكو وحاجات تانية كتير. دي ال جي معانا 9 كيلو ومجفف 5 كيلو، ان شاء الله هنعمل لكم عليها ريفيو كويس جدا، والشارب وحاجات كتيره جدا. ده غير الغسالات والبوتاجازات والشاشات والفريزرات والثلاجات وعروض كتير كويسه. طبعا غير عرض العروسه اللي ب 11800 جنيه، ثلاجه وغساله وبوتاجاز وشاشه، وعرض الرفايع 7 قطع ب 2300 جنيه بأقل سعر. طبعا موجودين في لينا اكتر من مكان، ولينا لينا اكتر من مكان، وفي نفس الوقت متوفر شحن. تواصل معانا على رقم الواتساب اللي موجود على الشاشه، بيبقى بنبعت لحضرتك الاسعار وكل شيء. ان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد مع قناه ابو عمر الفرز الثاني على اليوتيوب، وصفحه توفير الاجهزه المنزليه على الفيسبوك.